38 عام في طنجه، مطلقه. هاد الراجل اللي مات ما ولدتي معاه تا ولد؟ لا والو سيدي. ما ولدتيش معاه، يعني انت ما تتولديش؟ لا. عا باش نيسو من الاولاد. لا، يمكن هو حيت راجل كبير ما جابش الله. المهم الهضرة بزاف، سكت حسن. وراه حاجة باينة هادي، راه انت قبل ما تزوجي به 75 عام، اش غيولد لك؟ بعبوله. هادشي اللي كان. طلع عليا الدم تاتيا بكره في راسك. لا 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 لا، ما خصنيش يطلع لك الدم الفقي الله يهديك. وراه هي هادي، واش انت تبارك الله زوينه، هادي ما لقيتي ما ديري، غادا نمشي غنطيح في واحد. اسمع دابا، اسمع. اسمحي لي، الله يرحمه، الله يوسع عليه ضيقه القبور، هي اللهم تعالى يرحمه في هذا النهار والله يلحقنا به مؤمنين، ولكن اختي ما لقيتي ما ديري على قلة الرجال. اي اسمح لي، الله يرضي عليك. دابا انا عام وانا كنحاول عا باش انت تحيد لي هذا المشكل، باش تدبر لي انت شي راجل يكون صغير، وبغيتو صغير عليا هاد المرة. واخا، ناديه 38 عام في طنجه، مطلقه. ترى هاد بيبي ما عرفت منين جا هاد بيبي، ترى هاد بيبي هذا راه داعم كبير السي، عنده 34 في ال level. اي هاي هاي هاي، ضرب دابا الطرقاقه، دابا ضرب سبع صغير، والله يجعله يضرب شي سبع كبير. لا ربي، يا ربي، شوف شوف، يا ربي يجيك ان شاء الله شي ثلاثة سبوعه. يا ربي امين. شحال هادي ما شفتهم، يا ربي يا ربي، شحال ما شفتهم يا سيدي ربي، يا ربي يا ربي تنشطني في هاد الليلة خليني نمشي ناشط. امين، وانا ندبر شي راجل يكون مقرمل يا ربي. يا ربي امين. قولي لي انت شنو تديري في حياتك دابا؟ انا مصممه ازياء، عندي محل ديالي، داكشي ديال الملابس التقليدية. بلاتي بلاتي، مصممة ازياء يعني شنو، كتمشي وتجي ولا؟ لا ماشي، انا كنصمم القفطان المغربي، انا كنجيب البنات اللي كيلبسوا لي القفاطن، وهما اللي كيمشيو ويجيو، ماشي انا. هاكا، حيت بحال دابا ليلى حديوي كتصمم وكتمشي وتجي. Exactement. انت عا كتصمي. داكشي اللي كاين السي القن، شوف دابا نصمم.